www.jamiamadiniyajadid.org. WhatsApp group number +92 333 424 9302. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. ألف بين قلوب أهل الإيمان فأصبحوا بنعمته إخوانا وحثهم على أن يكونوا كأعضاء جسد واحد أنصارا وأخدانا. نهاهم عن موالاة أعدائه أعداء الإسلام والمسلمين وأوعدهم بمس النار والخذلان على الركون إلى الظالمين. والصلاة والسلام على شمس الهداية واليقين المميز بين الطيب والخبيث المهين المأمور بالغلظة والجهاد على الكفار والمنافقين وإعداد المستطاع من القوة المرهبة قلوب أعداء الله المخذولين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، إلى ما هذا التناعس الفظيع ولم يزل القرآن العظيم ينبهكم، وإلى ما هذا التناوم الشنيع ولم يبرح الدهر اليقظان يوقظكم. أما بان لكم أن الأمم قد تداعت عليكم تداعي الآكلة على القصعة واجتمعت على أن تبلع الإسلام والمسلمين وبلادهم فتمزغها مزغة، حتى ما تخشون الناس والله أحق أن تخشوه، وحتى ما تتولون الأعداء والله ورسوله أحق أن تولوه. أفطال عليكم الأمد كالذين من قبل فقست قلوبكم، أم زال عنكم الخشوع لذكر الله فتحجرت أفكاركم وعقولكم؟ ألا ترون أن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار عن مخافة الله، وأن منها لما يشقق فيخرج منه الماء أو يهبط من خشية الله؟ أفحسبتم أن تتركوا أن تقولوا آمنا وأنتم لا تفتنون؟ أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم وتبتلوا بمثل ما كانوا يبتلون؟ فوالله ليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين، وليعلمن الله الذين جاهدوا منكم وليعلمن الصابرين. فقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الأبر صاحب القبر الأعظم صلى الله عليه وسلم أنه قال: سيكون بعدي أمراء فمن دخل عليهم فصدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه، وليس بوارد علي الحوض. ومن لم يدخل عليهم أو دخل عليهم فلم يصدقهم بكذبهم ولم يعنهم على ظلمهم فهو مني وأنا منه وهو وارد علي الحوض. وقال الله تعالى: بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم مما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم إنه هو السميع العليم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله تعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الجماع والجماعة، ووطنوا أنفسكم على السمع والطاعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه ثم ثنى بملائكة قدسه ثم ثلث بالمؤمنين من برية جنه وإنسه،
فقال ولم يزل قائلا كريما تبجيلا لقدر حبيبه وتشريفا وتعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم فصل عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى يا كريم. وارض اللهم عن صديق نبيك وصديقه وأنيسه في الغار ورفيقه أفضل هذه الأمة بالتحقيق سيدنا أبي بكر الصديق. وارض اللهم عمن قال في حقه سيد الجن والبشر لو كان بعدي نبي لكان عمر. وارض اللهم عمن قال في حقه سيد ولد عدنان لكل نبي رفيق في الجنة ورفيقي فيها عثمان بن عفان. وارض اللهم عن مركز الولاية والقضاء باب مدينة العلم والبهاء ليث بني غالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرة وسائر الصحابة والتابعين وأتباعهم وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة ونجنا بحبهم عن أهوال يوم القيامة واجعلهم شفعاء لنا ومشفعين بين يديك يوم المحشر. اللهم يا من أمره بين الكاف والنون ومن إذا أراد شيئا قال له كن فيكون نتوسل إليك بجاه نبيك الأمين المأمون أن تنصر الإسلام والمسلمين وتنجز وعد وكان حقا علينا نصر المؤمنين. اللهم وفق ولاة الإسلام وسلاطينهم لما تحب وترضى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.